إذا كانت الجزائر ترى خارطة المغرب هكذا، فالمغرب يرى خريطة الجزائر هكذا، فالعين بالعين والخارطة بالخارطة. وإن اقتلعت لي صحراء أقتلع منك أرضا وقبائل، هو حال الجارين والشقيقين اللدودين. لا تمر عاصفة دبلوماسية بينهما حتى يطل التوتر برأسه مجددا، منذرا بانفجار الأوضاع بين البلدين لما لا يحمد عقباه. فعندما اعتقد الجميع أن بوادر تهدئة تظهر في الأفق بين الجزائر والمغرب إثر دخول زعيم جبهة البوليساريو إبراهيم غالي إلى إسبانيا وعودته منها إلى الجزائر، عاد التوتر بين الرباط والجزائر من جديد، بعد خطوة للدبلوماسية المغربية في أروقة الأمم المتحدة، وتحديدا لدى حركة عدم الانحياز التي تعد ميدان الجزائر الأممي المفضل. دعا فيها سفير المغرب عمر هلال إلى استقلال شعب القبائل، معتبرا الجزائر دولة احتلال لمنطقة القبائل الواقعة في شمال شرق الجزائر، ما بات بما لا يدع مجالا للشك ردا مغربيا صارما على تأكيد وزير الخارجية الجزائري رمضان العمامرة دعم حق تقرير مصير سكان الصحراء الغربية المتنازع عليها بين المغرب وجبهة البوليساريو منذ عام 1975. وكأن لسان حال المغرب يقول: تدعمون استقلال الصحراء الغربية؟ حسنا، سندعم استقلال منطقة القبائل، من باب أن زمن التسامح ولى وحان زمن المعاملة بالمثل. الجزائر على الفور اعتبرت الخطوة المغربية تجاوزا للخطوط الحمراء، قبل أن تستدعي سفيرها وتطلب توضيحات لم تقدمها المغرب على وجه السرعة. في تذكير لصمت المغرب أيضا حيال وصف القنصل المغربي في عام 2020 الجزائر بالدولة المعادية أمام مجموعة من المغاربة بمدينة وهران. راكم عارفين شنو كاين، احنا في بلاد عدوة. لكن ما يميز هذه المرة أن الجدل ولهجة العداء والأخذ والرد لم يبقى حكرا على المسؤولين والسياسيين من البلدين، بل انخرط به كثير من الجزائريين والمغاربة. فبحسب المغرب فإن حق تقرير المصير مبدأ لا يتجزأ، ورفض الجزائر للمذكرة الرسمية التي قدمها المغرب حول حق شعوب منطقة القبائل بتقرير مصيرهم والاستقلال عن الجزائر يعبر عن ازدواجية الخطاب، لأنها داعمة لجبهة البوليساريو. أما الجزائريون فيرون بالمقارنة بين الصحراء المغربية ومنطقة القبائل خلط بين مسألة تصفية استعمار مغربي للصحراء ومؤامرة تحاك ضد وحدة الجزائر، على اعتبار أن قضية منطقة القبائل بحسب الجزائريين لا تندرج بين قضايا الانفصال، بل هناك تعدد عرقي وثقافي، مدللين على وجود 15 قائدا من جنرالات حرب الاستقلال عن فرنسا من منطقة القبائل، بينما تستند المغرب إلى مطالبات حركة استقلال منطقة الجزائر للاستشهاد على أن الجزائر تمثل احتلالا لهذه المنطقة. فما قصة منطقة القبائل؟ وما هي مطالب الحركة الانفصالية؟ ومن يدعمها؟ في شمال شرق الجزائر تقع منطقة القبائل وتغطي عدة ولايات، هي ولاية بومرداس وتيزي وزو وبجاية والبويرة والمدية، إضافة إلى شمال ولاية برج بوعريريج وشمال ولاية سطيف، إلى جانب ولايات جيجيل وميلا وغرب ولاية سكيكتا. وتكون منطقة القبائل جزءا من سلسلة الأطلس التلي بمحاذاة البحر الأبيض المتوسط، وتشكل وحدة جغرافيا من خلال سلاسلها الجبلية. لكن يتم تقسيم المنطقة إلى جزئين باسمي القبائل الكبرى والقبائل الصغرى، ويقطن منطقة القبائل حوالي 3 ملايين نسمة، غالبيتهم من العرق الأمازيغي، موزعين على مدن كبرى مثل بجاية وتيزي وزو، ومدن صغرى كالبويرة وقرى. أما خارج منطقة القبائل فهم موزعون على عدة ولايات داخل الجزائر بأعداد تقدر ب 2.5 ملايين نسمة، أغلبهم يقطنون الجزائر العاصمة وقسنطينة ووهران. وللقبائل جالية كبيرة في فرنسا يصل عددها ل1,000,000 نسمة، إضافة لجاليات أقل عددا من الكيبيك الكندية والولايات المتحدة وألمانيا وبريطانيا، حيث تعد منطقة القبائل أرضا للهجرة نحو الخارج جراء طقسها القاسي شتاء والجاف صيفا. ورغم أن منطقة القبائل أنجبت لثورة التحرير الجزائرية عديد القادة والجنرالات،
بينهم 4 تولوا قيادة منطقة القبائل خلال الثورة ضد الفرنسيين، إلا أن الحال اختلف بعد الاستقلال بسنوات. ولا أدل على تغيير الحال من أن كريم بالقاسم ابن القبائل وأحد أبرز قادة الثورة الجزائرية توفي في ألمانيا عام 1970، وهو من أشد معارض النظام الجزائري جراء اتهامات متنامية للأنظمة الجزائرية المتتالية بالتمييز ضد الأمازيغيين لحساب العرب. وفي عام 1980 عرفت الجزائر إحدى أولى أكبر المظاهرات الداعمة لمطالب الحركة الأمازيغية في جامعة تيزي وزو، فشهدت تلك المظاهرات مواجهات مع الشرطة الجزائرية وتوترا في علاقة الأمازيغيين بالسلطة، ما أدى بعدها إلى تحديد يوم 20 أبريل من كل عام يوم الاحتفال في منطقة القبائل بذكرى الربيع الأمازيغي، لتبقى التوترات بين انفصاليين أمازيغ والسلطات الجزائرية نارا تحت الرماد حتى حلول عام 2001 مع اندلاع أحداث ما يعرف بالربيع الأمازيغي، لتشهد منطقة القبائل اشتباكات وأعمال عنف أدت لسقوط قتلى وجرحى، ما مهد لإعلان تأسيس حركة استقلال منطقة القبائل المعروفة باسم MIK في باريس عام 2001، وتشكيل حكومة قبائلية مؤقتة لإنهاء ما تسميه ظلم هيمنة الحكومة الجزائرية على المنطقة وأبنائها. وقد أسس الحركة المغني الشعبي فرحات مهني الذي ما زال مقيما في باريس بصفته بين أنصاره رئيس الحكومة المؤقتة لمنطقة القبائل، بينما تضع الجزائر هذه الحركة على قائمة المنظمات الإرهابية وتتهمها بأنها حركة انفصالية إرهابية وعنصرية ضد العرب، وتحظر أي نشاط لها على الأراضي الجزائرية، خاصة بعد اتهام وزارة الدفاع الجزائرية حركة استقلال منطقة القبائل في عام 2021 بالتخطيط لتفجيرات إرهابية على أرض الجزائر، وهو ما نفته الحركة التي تعد نفسها المتحدثة باسم الأقلية القبائلية التي تقاوم بحسب الحركة الانفصالية مساعي الحكومة الجزائرية لاستيعاب الأقلية المتبقية داخل الأمازيغ المعربون. كما تؤكد الحركة أن الهدف العاجل للحركة هو الاستقلال الذاتي لمنطقة القبائل كأول حركة تجاه الدولة الجزائرية الاتحادية. وأنت هل تعتقد أن من حق أي من الجزائر أو المغرب دعم حركات انفصالية داخل الأخرى، أم أن دعم الحركات الانفصالية سواء البوليساريو أو MIK لا يرتبط بدعم شعوب لتقرير مصيرها، وإنما نكايات سياسية بين البلدين ربما ضحيتها شعوب القبائل في الجزائر وأبناء الصحراء الغربية المغربية؟